تعال نشوف ابو الشاورما بيدكشنا سندويش فلافل على سندويش شاورما. السلام عليكم. كيفك معلم؟ هلا حبيبي. والله ليك انا بحبك من كل قلبي ترى، ومن حبي لك بدي اهديك هديه. تهديني هديه؟ والله بحب اهديك يا معلم احلى سندويش فلافل، ايش رايك؟ تهديني؟ سندويش فلافل. سندويش فلافل؟ ايه بس بدي مقابلها. لك يا حبيبي، تعرف شو كان يقول لي جدي؟ اشو؟ سندويشة الفلافل ما فيها خير. والله ما بتعمل خير، بيشتغل كل نهار سندويشة فلافل ما بمشي حالها معه. هون كل شاورما. اوه الله الله. هاي سندويشة الفلافل لك شي واحد اعطيها، هاي ما فيها خير. طيب معلم خدها وطيني بدالها شاورما، الله يوفقك. بعطيك شاورما؟ ايه اعطيني سندويشي. بعطيك شاورما، تعال. يلا. هلا دفعك اشتري كله على الصالة ما اخذني صالة. هاي الفلافل ما تشتغل معك.